وسلم اللهم انصر المجاهدين المخلصين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في اركان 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 اللهم انصر من نصر محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر من نصر محمد صلى الله عليه وسلم وكان منهم اللهم اغفر من حبابنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضعنا منهم عباد الله رحمكم الله ربنا اتنا في الدنيا حسنه والتكفير والوادية والناصرية والمنور والحساب وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين والحمد لله معهم بحق الحمد لله আমরা সকলের স্বতঃস্ফূর্ত